السلام عليكم ورحمة الله. على أساس إن نشرح لكم هاي الوظيفة الأولى، ندخل الماء، نفتح هذا الولف الرئيسي. طبعا نشغل المضخة على أساس إن الماء يكون قوي، ضغط بريشر، ونفس الوقت يعني نسكر هذا، لأن هذا يشفط من النافورة أو من الحوض، فالمضخة هنا يعني تتنفس، يعني بتشفط هواء ما بتشفط الماء، أي بتتنفس. فنغلقه هذا اللي رايح للنافورة ورايح للدينامو، هذا نغلقه ونفتح هذا أساس الماء يصير دايركت، ونفس الوقت نفتح هذا مال النوافير، نفتحه أساس إنه يصب عن طريق النوافير. الخطوة الأولى لدخول الماء. تابعوني وشكرا.